جينا نكتشفوا واش كاين، صدقنا في خيرات مولانا. ما شاء الله على هذه المنطقة رائعة ورائعة ما شاء الله. واكتشفنا انها مدرسه عتيقه هون، والشيخ ديالها سميتو مولاي محمد طالبي، وما شاء الله كيتخرجوا منها. السلام عليكم اخواني اخواتي، مساء الخير. انا درك متواجد في واحد المنطقة صحراويه من المناطق الصحراوية بالمملكة المغربية. كنشوفوا هنايا البلاكه هذه مغيميمه، كتلاحظوا هذه مغيميمه، واحد المنطقة صحراويه متواجدة على حدود المملكة المغربيه، يعني ما هي بعيدة بزاف من وادي درعا جنوبا. اذا كنت هنايا في هذه المنطقة الصحراوية غتشك عنك ما غتلقى فيها والو، ياك؟ ولكن حنا كنلاحظوا انه واحد المجموعة ديال الوتات. ودابا السي عبد الرحمن شحال تكون الساعة؟ الساعة تقريبا 12 ديال الليل. 12 ديال الليل اخواني اخواتي، حنا 12 ديال الليل غتوصل. وكنلاحظوا انها متواجدة واحد المجموعة ديال السيارات. ها انتم اخواني اخواتي، الفضول ديالنا جابنا باش نشوفوا واش كاين هنا، فاذا بنا كنلقاو هنايا مدرسه مغيميمه الخاصة للتعليم العتيق. ها هي مدرسه للتعليم العتيق، العلم كيتقرا هنايا في قلب الصحراء. العلم يعني القران والعلوم الشرعية الى غير ذلك، باينة من خلال سميه المدرسة. الحدود الصحراوية في المملكة المغربية. زيدوا اخواننا اخواتي نشوفوا علاش هاد السيارات واقفين اليوم. كنسمعوا شي اصوات، خاصنا نكتشفوا واش كاين لهيه، نزيدوا نتقدموا ونشوفوا هاد الناس اش كاين هنايا. حنا قربنا كنسمعوا صوت ديال ذكر، كنلاحظوا اطفال هنا يعني في منتصف الليل. اخواني اخواتي دابا ربما ما غاديش نقدروا نتكلموا، ولكن حنا غادي نحاولوا نكتشفوا الا خلونا هاد الناس نطلعوا ونكتشفوا لكم الاجواء. فتح به قلوبا عميا. اخواني اخواتي، اخواني اخواتي، انهم كيحتفلوا بليلة المولد النبوي الشريف، وغادي نواصلوا ان شاء الله معهم هذه الليلة حتى يسالوا هذه الليلة المباركة. نفسه عني يا مولاي عاجلي عاجلي حتى أرى غيمة في الحين مخلوعا. إني في المكارم تاج الرسل خاتم نور الهدى من بدا بأصل فطرته على التقى والحياة والزهد أمل الجود والإحسان يدعوها. يا ربي رضى علي السرعة لا من سادتي أزول كمالاتنا سادى الخلائق تابعا وملأنا نور الحقيقة المحمدية، وأضافه تشريفا له إلى الإحراق الصمدية، وأطلع شمس الكمال المحمدي سراجا منيرا، وأوجد الروح الأحمدية إنسانا كبيرا، وجعل نوره عليه الصلاة والسلام أصل جميع الكائنات بأسرها وأساس مجدها وفخرها، وكيف لا وهو صلى الله عليه وسلم قطب دائرة النجالة وشرق ضحاها وفخر السيادة وتاج علاها وينبوع الأنوار وسراج ضياها وخازن أسرار الجبروتية وحامي حماها فائدة الكون ومعناه وسره الذي ظهر العوالم سناه المنتخب من خلاصة ولد عدنان أشرف والد وأكرم مولود من نوع الإنسان. أخرج البيهقي في الدلائل والطبراني في الوسط وأبو نعيم في الدلائل والديلمي والجلال وغيرهم بسند. قال الحافظ ابن حجر في أمامه لوائح الصحة ظاهرة على صفحات عن عائشة رضي الله عنها عنه صلى الله عليه وسلم عن جبريل قال: قلبت مشارق الأرض ومغاربها فلم أجد رجلا أكثر من محمد صلى الله عليه وسلم، ولم أر بني أبي أفضل من بني هاشم. الله عظم في وجود محمدا وأباحه سرا لديه مكتما. طوبى لسامع مدحه ومعرفا في حبه صلى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولما أراد مولانا. والسي عبد الرحمن، شحال في الساعة؟ كم الساعة؟ تقريبا غتكون دابا 2:30. 2:30 دابا، صدقنا من 13 ل 2:30، صدقنا من تصنتي لذكر مولانا والاحاديث ومتعشين هما اهل مغيميمه. يا سلام يا سلام، جينا نكتشفوا واش كاين، صدقنا في خيرات مولانا. ما شاء الله على هذه المنطقة، رائعة ورائعين اهلها ما شاء الله. واكتشفنا انها مدرسه عتيقه هون، والشيخ ديالها سميتو مولاي محمد الطالبي، وما شاء الله كيتخرجوا منها طلبه، مجموعة من الطلبة سنويا ما شاء الله، وكيمشوا وكيشترطوا في واحد المجموعة من المساجد في جميع ربوع المملكة وخارج المملكة. ما شاء الله على هاد الناس. لا نعود ان شاء الله هذه المنطقة مازال، ونزيدوا معلومات اكثر للمشاهدين الكرام على هذه المدرسة العتيقة اللي كاينه هون في قلب الصحراء. المستقيم وعلى آله حق قدره.